فاليوم لك لا، اذا فكرة فيلم يعني يطلع مثلا انت ابو محل. يصور. يعني انت تطلع بحافظ القاضي ابو محل ويكفخون بيك كل يوم، يجي ابو الشاي هيك يكفخ بيك هيك مثلا. يكفخ بيه. إيه. غير واصل المرحله. السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله يا رب بخير. طبعا اليوم عندنا vlog جديد. المقدمة مالتي بديتها بالمحل مال، كل يوم ابدي لكم اياهم مكان. طبعا نزلت لكم ثلاث افلام اخيرات، وشنو رايكم بيهم؟ اللي جوا بالتعليقات شنو رايكم بالشغل اللي نزله. اللي يحب يسال انه ايدي، طلعنا اني وصاحبي هادي بدنا نروح للتصوير، كان عندنا موعد بوقت الساعة 12. انتظرنا ولد صاحبنا الاخ، يعني على اساس نروح ثلاثة بالدراجة، وبعدين خابرت صاحبنا الاخ قال راح اجي ويا صاحبي، يعني روحوا قبلي وانا احكم ويا صاحبي الاخ. فاحنا رجعنا على صاحبنا، ما قدر يجي ويانا بالبداية، قلنا خطية خلينا نرجع ناخذه. فرجعنا بالطريق كان ابو توك توك يكسر علينا وانقلبنا انا وصاحبي، وما احكي لكم على القهر والتعب، شطحنا بالشارع. وطبعا انا مو بس ايدي، رجلي همينه، رجلي اثنيناتين مشطوحات، ايدي اثنيناتين ورجلي اثنيناتين. شباب بس بعد الجرح. طبعا بعد مرور 5 ايام من الحادث، وشوفوا ايدي شلون صارت، بس شوي يبست، يعني كانت لينة شوي، هسه صارت على يابوس قسبت، يعني قسة بالشطح. طبعا هاي ما اقدر افتحها، يعني اذا افتحها تقوم تحرقني زايد، فمبقيه هيك مدفيها احسن. وطبعا انا من يوم الحادث لهذا اليوم ما موصلها مي ابد، لان ما يصير اوصلها مي، واذا اوصلها مي تقوم تحرق، وما يصير ارطبها، يعني كل ما تيبس احسن على مود يطيب الجرح. شباب شوفوا هذا الجرح برجلي همينه مخامر بعده بقى. واليوم عندنا تصوير فيلم قصير، وهسه دا انتظر ليث يجي على مود اكمل لكم ال vlog. شوفوا الاجواء الصباحية حافظ القاضي، هسه اشوفكم اياه. طبعا حافظ القاضي بكل وقت، شو وقت ما تجيها مزدحمه، ماكو فد يوم فارغة، كل ما تجيها حافظ القاضي مزدحمه. وطبعا سوى جليث، انت يعني شنو هاي وين رحت؟ وفي ايه؟ والله انت فد عيب عليك، هنا قاعد وانتظرك فوق الساعة ونص. ما تجيب غراض. والله العظيم عيب عليك، عايفني ورايح وحدي. عافني وراح وعاش مرتاح، وانا ظليت مكسور الجناح، مو؟ ايه والله صحيح. لقلب قلب وين وين غايب علي يوم وين، لا تغيب اكثر حبيبي خاف اموت. هاي حقوق. شو تقول، صوته حلو لا؟ كتبوا بالتعليقات. يعني اعتزل، انا صوته حلو بس من الناس كنت تصير بعد احنا مو؟ إيه. كنا بعيد. ما لا لا إيه. القفله مالتك ننزل عباك جاي تطفى الكهرباء، شلون عمار من يمنتج راسا يطفي الكهرباء ما يسوي تدريج بالصوت. كتبوا بالتعليقات صوت ليث حلو ولا لا. طبعا شباب التصوير هنا اللغى لان الولد ضربنا بوري، وهسه حنروح نتوجه لعمار نصور هناك، مو ليث؟ إيه. اي والله صحيح. وين وانا مبين؟ ايه ما مبين. جمع جمع، ليش ايش دايخ؟ شنو؟ يعني انت اذا تحسب ايش كم كلمة تفكر بيها باليوم ايش قد؟ كم كلمة؟ ايه. كلمة ما لها شغله بالافكار. افكار هي تخيلات تجيك صوره، تخيلات تجي ببالك. 2,000 years later. بالك. لا ايش كم حكاية حكيتها باليوم؟ ايش مدري. شنو؟ يعني يتعدى المليون؟ ما دا افتهمك من الاخير. يتعدى ما اعرف المليون؟ ايش قاعد تحكي انت. يتعدى المليون؟ والله ما اعرف ايش قاعد، ما دا افتهمك. سلام. ملابس مال كشافه وين يبيعون؟ عزلوا كلهم. وين ورا. اي العريس حبيبي. حبيسي. يابا ليث اقول لك انا بتحب غيث ما يصدق. اريد اشوف يا اللي يحب. انا واحد من الناس احب ريحه البنزين، ريحه البنزين نكهتها الخاصة. ايش بيك؟ صحيح؟ طازل هنا، يلا روح البيت. اجي اجيب لك دبه مال بنزين اشتبه تفيدك البنزين. طبعا شباب هسه ليث راح يجيب غراض من البيت وراح يجي، وانا دا انتظره بالدراجة، هاي دائما يجي. طبعا هسه استونا وصلنا للمنطقة الترابيه، تطب لها بالشتاء تطلع مطير، تطب لها بالصيف تطلع تراب، وهذا الدليل ليث لابس لكم مدني، عمو ما double double لابس double. عمو ما توسخ اللحية، امشي اللحية انت. شو تقول ايش خلصت؟ كلية. كليه؟ شنو رايك؟ صدق يعني حكي ولا لا؟ بس دقيقة واحدة. ما ازعل منك. بابا كلية. هيك هلا وكلها كلية وحركات، بس انت لازم وعندي انت لازم كل يومين الصبح تسوي تسريحة وهيك كشخة وقاط ومن هالسوالف. ايش دخل بيناتنا؟ تفتخر. اي صدق انا دخلني؟ إيه. بعد ما طلع كويب بالتصوير. اي ما بعد ما طلع كويب. اي والله صحيح، اي والله صدق. انت ايش دخلك؟ انا صار انت ايش دخلك؟ باوع. شامت تضحك علي. ما انت ايش دخلك؟ انا صور. ولا. لا، انت شو تقول؟ انت شو تقول؟ انا هو. ولا تتدخل ولا هو الشغل قبل. باوع باوع، يحبني لان قام يخاف منك، بس هو يحبني. باوع. با شباب، انا ما يريدوه، هذا حاخذه وياي، باوع. لا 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 لا. ما يريدوه هذا، مو لي. انا ما تريدوه مو؟ مال شغلان لا. هذا ما يريد. يلا حاخذه. زين. مو تقول لا تتدخل؟ اي لا تتدخل. قدام صدق لا الكاميرا؟ تتدخل. مو قلت لي؟ صدق لا تتدخل، شغلات بيناتنا انا والصقر، شغلات بيناتنا انا والصقر. شنو رايك ليل؟ خليه يولي، ما اريده بعد. اي بعد روح روح، بعد ما يريدك وانا ما اريدك. يلا روح، يلا روح، لا تدوخني، يلا ها. إيه؟ هاتي تعال. انا بعد اطلع حالي وياي بالتصوير. لا لا، هاي لك هاتي الساعة كلبك شلع. با شباب، هاي الدراجة داس على هاي الدوسة وكساها. هسه شو راح تقول لليث؟ شو راح تقول لليث؟ شو راح تقول لليث؟ تشلح، لا اقوم اقتلك. شنو؟ امسك. هذا الفيديو موجود، شنو تقول له قتلك؟ ها؟ شنو تقول له قتلك الليث؟ هذا الفيديو موجود. وعادي اقوم اقتلك. يعني ما تخاف من الليث؟ اخاف. يلا هسه اروح له. يلا. انت شنو بابا؟ انت شنو ما تستحي؟ ما تستحي؟ صار لك سنتين لا تسأل لا تقول. شباب، بس بقى لحيته، بس قول يصير هيك بقى لحيته. تذكر شلون كان فيديوهات قديمة؟ كان شواربك هيك. طبعا شباب، هسه اجى صديقي احمد، صار له سنتين لا يسأل لا يقول هيك، يعني تارك، بس انا قلت خطيه، استخطيته وقلت له يلا تعال. فاليوم الثاني من تصوير الفيلم، هسه حروح حاخذ احمد هذا. انا حافظه. فحاخذ احمد واروح أنا الليث حافظ. هناك الحافظ القاضي، نروح نصور فيلم وخليكم ويا ال vlog. لك لا، اذا فكرة فيلم يعني يطلع مثلا انت ابو واحد محل. يصور باستوديو. لا، يعني انت تطلع بحافظ القاضي ابو محل ويكفخون بيك كل يومين، يجيب شوي هيك يكفخ بيك هيك مثلا. يكفخ بيه. إيه. أنا غير واصل مرحلة. كلش واصل مرحلة. قول. يعني رايح وجاي هيك يعطيك ربع مثلا، ملابسك مشققة يطلع. الربع. اي نقدر نقول عامل نظافة حبيبي، عامل نظافة. الحمد لله نظيف. طبعا اريد احكي على شغله، يعني العالم من يشوفون واحد عامل نظافه ليش يقولوا له زبال بصيغه زبال؟ يعني ليش ما يقولوا له عامل نظافه؟ يعني انا هذا الشيء الغاثني. شنو رايك بهذا الشيء؟ والله شنو رايك من يقولون العامل نظافه زبال؟ شنو رايك؟ يعني والزبال هو اللي يذب زبالة. اي. مو له دخل. عافيه، بالضبط. ما له دخل، إيه. اللي يذب زباله هو هذا الزبال. إي. يعني اذا هسه انت تذب والله يعني جديات، اذا هسه انت تذب بالشارع انا مفروض اصيحك زبال، لان انت جاي تزبل بالشارع. بس عامل نظافه هو دي يشيل زبالتك، دي يشيل وساختك، هو دا وصل الفكره يعني عليك. شوفوا اخوان، ايد طه باع اللحم شلون طالع، دا تشوفون له ما دقيقة من هنا. ها شنو عندك فلوس طافر؟ خاب تقول ما ضيفناك، رايح لضيافه. شنو رايك ابو فيها؟ انتو شايكم بشكر. شنو هو احنا حلوين بابا، احنا بس نسوي شاي، شاينا حلو. طبعا حبايبي، هسه ننتظر الساعة ب2 لان موبايله ما بيشحن، يشحن ونطلع راسا الليث، راسا ننطلق. انت شنو اهلك يدرون بيك تدخن؟ شربت اول جيجارة وريحت روحي، شربت الثانية وارتاحت جروحي، شربت الثالثة وشو ما طلع دخان، ثاريها الجيجارة تشرب بروحي. سلامتكم وسلامة الجميع. طبعا حبايبي، استونا خلصنا تصوير الفيلم وهسه راجعين للبيت. ما بعد وقت. صورت لكم اياه. اي والله بعد بعد وقت وقت. صورنا مشاهد الحلوه راحت. وين اقدر والله العظيم. هذا احمد بيصور الاجواء هنا على النهر على الجسر، وليث ينتظرنا طبعا. ولا يكمل. ليش؟ ولا انا اذا وقع علي ده اتخبل منه. لا، اذا وقع عليك هاي حقك، لان ما طيب يصير تظل ريحه بالجسم، ما طيب. عم انت تحب ريحه البنزين؟ لا. اي اكو عالم غيرك. هذا واحد لسه مدبش سوي. اي والله طيبه والله اللي العظيم. طيبه. اتمنى بالتعليقات طيبه ريحه البنزين، واكو واحد يحبها ولا لا؟ شباب، اللي يحبني يكتب ما طيب، okay؟ واللي يحبني خليه يكتب طيبه، اللي يحبني خليه يكتب طيبه، واللي يحبني واللي يحبني يقول ما يهم. اي صدق، خلينا نشوف الاراء. هذا احمد باع. ايش كذا قلبي يصير لي قدام. لي بس قدام. ضرب brake. لا، يعني تقوم انت تضرب بريكات من وين؟ هاي. يقلبون، بس ما ايش قد يخاف، بس ما شاطر لو كسلان. يلا، هاي المستشفيات. يلا. يلا احمد، حافظ نفسك، حتوقع. بس على كيفك، رجلي رجلي. دير بالكم شباب، دير بالكم، صلوا على محمد. مراي مرايتي، زين، اقول لك عود ليش ما يكملوا؟ طبعا شباب، استونا ذبينا احمد وهسه راح نشيل البيت. وردنا ننحجز. غدا ننحجز جنبينا. يا صاعدين ثلاثة، ثلاثة ممنوع. مو قصة ثلاثة، هي بعد الحجة ما صايرة، بس الحمد لله طلعنا ما انحجزنا. عدله عدله، الرقم يا معاون، تحرك فيه عدله، لا وقع الرقم. شنو هذا؟ لزق هذا. طبعا ايدي طقت كلها دم، مساحتها احلى شيء، مساحتها بتشف مال. اي ادري. يشوف. طبعا حبايبي، الحمد لله والشكر، استونا خلصنا تصوير وبعد التعب والمعاناة بقى مبينة من عيوني. وطبعا هسه راح اختم لكم ال vlog. شوفوا شباب، شوفوا المعاناة، يعني وقت المونتاج، مونتاج عندي ما يوقف، هاي الحاسبة يمي واشتغل مونتاج، ما اقعد، اذا مو vlog فيلم، اذا مو فيلم vlog، يعني ما هاي لازم مونتاج. فشباب، انا كل شيء ما اريد من عندكم، اريد من عندكم بس تقدرون التعب بالمشاركه وال like والاشتراك، واتمنى من عندكم تدعمون المحتوى الهادف، واتمنى وزاره الداخليه مثل ما خلوا حمله على المحتوى الهابط يسوون حمله على المحتوى الهادف، يدعمون جماعه المحتوى الهادف، لان ابو المحتوى الهادف هذا دي يمثل البلد، دي ينقل الصورة الجميلة. فاكو هواي شباب عندهم طاقات وعندهم قنوات باليوتيوب وما حد داعمهم، يعني جماعة المحتوى الهادف والشغل القوي المفروض يدعموهم، والمشكلة بالعراق ما يدعمون هيش طاقة. فاتمنى من وزارة الداخلية يسوون هاي الحملة على المحتوى الهادف. فحبايبي، الى هنا وصلنا الى نهاية هذا ال vlog البسيط، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. احبكم، والكاميرا خلصت شحن، ما جاي تشوفوني، استعجلت شوي بالكلام. فاحبكم، مع السلامة، وانتظروني بفلوقات كلش حلوة ومقاطع قصيرة، وكتبوا لي جوا بالتعليقات شنو تحبون انزل لكم، كوميديا لو افلام قصيرة. احبكم، مع السلامة. او ليش بالايد المجروحة؟ بايد نظيفة اسد الكاميرا ولو هي منها مجروحة. مع السلامة حبايبي.